كريستيانو رونالدو يرجع المدريد، راح نشوف طبات وطلعات وحضور مباريات، راح يرجع لنا الذكريات، راح يكون اهم دافع معنوي لنادي ريال مدريد. ولكن ما راح يرجع كلاعب لنادي ريال مدريد، لا، راح يرجع كأب للاعب لنادي ريال مدريد. كريستيانو جونيور يخوض اول حصة تدريبية رسمية بنادي ريال مدريد في سن ال 15 عام. تخيل كريستيانو جونيور على خطه كريستيانو رونالدو، يريد يرجعنا لذكريات ابوه. احنا لحد الان ما جاء نتخطى كريستيانو رونالدو ولا راح يمكن نتخطاه، وراح يرجع لنا كريستيانو، ولكن بهيئة كريستيانو جونيور اللي هو ابنه. كريستيانو جونيور يصمم ويعزم على ان يكون نجم نادي ريال مدريد مثل ما سواها ابوه، وحاليا افضل لاعب بالتاريخ وافضل لاعب بالعالم وافضل لاعب نادي ريال مدريد. لحد الان جاي نشتاق لايام كريستيانو رونالدو بالبرنابيو، جاي نشتاق ان نشوف كريستيانو رونالدو بقميص نادي ريال مدريد. راح تنفتح لنا المواجع عندنا، ولكن راح تتعوض بشوفة رونالدو بداخل الملعب، شوفة كريستيانو رونالدو. يا عين بدون رونالدو انت كل شيء ما تسوين.